مشاهدينا الكرام، مرحبا بكم معنا في هذا البث المباشر من مدينة الدار البيضاء. منى عزمي قائد مشجعين وداديين ومعروف داخل البيت الاحمر. سي عزمي، مرحبا بك معنا اليوم. السلام عليكم، شكرا شرفت بي على الاستضافه. سي عزمي، غادي نهضروا على مباراة الامس اللي هزم فيها فريق الوداد الرياضي، ومن بعد ما كانت المباراة لربما اللي حافظوا بها على الموسم ديالهم، لانه بعد التصريحات اللي قال الرئيس في حق اللاعبين كان اختبار اللاعبين في هذه المباراة هذه. انهزم قدر الله ما شاء فعل، انهزم فريق الوداد الرياضي. نتكلموا على الهزيمة واسباب ديال الهزيمه. اولا، بسم الله الرحمن الرحيم، كنتمناو الشفاء ديالنا الكبير مطيع، نتمناو لله ان شاء الله يكون في صحة جيدة ان شاء الله ويرجع للميادين الرياضية ان شاء الله بحول الله، الله يشافيه. وبالنسبة للمقابله، كنشكر اللاعبين اللي قاموا بمجهود كبير. صراحة حنا هذه مقابله ديال 3 points كما قلنا، حنا ما لاعبين على والو، حنا مقصرين دابا حنا، فهمتي؟ حنا البطولة حنا منيسين من البطوله، كيبقى ماتش ديال ديربي، كنا كنتمناو نربحوا. قسمت الله، كان اخطاء تحكيميه بهذه العبارة هذا، لان الهزيمة ديال الوداد حنا ما نقولوش حنا وصلنا لل poteau اكثر منهم وكنا احسن منهم في ال terrain وكنا مضوبين عليهم على ال terrain، كنا احسن منهم. وراك عارف على الطريقة باش كنهزموا، راه عارف كيفاش دايرة ملي كيكون الحكم. حنا كنقول كلمه، انا غادي نخرج على الموضوع، غادي نتكلم على التحكيم. غادي نقول بحال المقابلات الكبرى نجيبوا حكام كما الاهلي والزمالك، كما السواعده، كما الفرق الكبرى العالميه، كيجيبوا حكم دولي اوروبي كيجيبوه. حنايا ما حنا دابا شوف دابا المشكل اللي عندنا حنا دابا هو ديال حنا كنديروا العفة ديالنا حنايا حكام، لا نجيبوا حكم، حنا بحال كنطيحوا بالحكام ديالنا. انا ما عندناش حكم valable باش تكونوا فاهمين، نستثني واحد جوج الحكام اللي كاينين، وكنا نقولوا الحكام اللي كاينين valables من بينهم هذاك الدريه اللي كاينه كربوبي، حتى هي كنا نقولوا حتى هي من الحكام، حتى هي بانت على الضعف ديالها، حتى هي الخوف. لا ما نكذبش عليك، انا اول انا هذا العام هذا كنشوف انا هذا العام هذا كما قالوا العشوائية كاينه في التسيير ديال الحكام وديال الاخلاقيات، كاينه العشوائيه، كاين شي حوايج اللي وقعوا دابا في الملاعب دابا، وحتى واحد ما دوا، حتى واحد ما تحرك. كاين اللجنة الاخلاقيات فين؟ والوداد المدرب ديالك، المدرب اللي كان عندنا حنا اللي كيلعب في sélection، اللي كاين في sélection دابا، هذا سميتو الوليد الركراكي، تحكم على 12 الليل، واحد المقابلة كان حكموا عليه مع 12 الليل حكموا عليه. شي حوايج دابا وقعوا وحنا كنتسناو دابا، وما كندويش انا، كندوي انا. كاينين وكانوا حكام دابا حكام توقفوا لان كاين شي حاجة دارت ما عرفوش شناهي، فريق الحكام كيتحكموا. باش كاينه العشوائية في البطولة المغربيه، لا من الجامعه، لا من لجنة الاخلاقيات، لا من لجنة التحكيم، المديرية التحكيم. صراحة ما هادشي دابا هادشي كره ما نرجع للوداد. الوداد بكل صراحة هذا العام هذا كيف كنقولوا حنا ديما 10 سنين ديال الكره، 10 سنين ديال الالقاب، 10 سنين ديال المتعه. كنعطيو واحد العام ديال كنقولوا حنايا عشر ديالنا حنا كجماهير وداديه، العشر، 10 سنين ديال الكره، ها 10 سنين ديال الكره كنعطيو عام ديال العشر. هادشي اللي كاين، عام ديال العشر و10 سنين ديال الكره. الا لاحظتي هذا العام هذا حنا كنقولوا هذا العام كنقولوا فيه العشر، راه لعبنا نهائي ديال ال super coupe، نهائي ديال ال super coupe. حنا كون كانت شي فرقه اخرى دارت هاد الانجاز هذا غادي يقولوا هذا العام راه داز. حنا رغم ذلك ما كنرضاوش الا بالالقاب. هاد 3 points ديال البارح اللي مشات داكشي ما كنرضاوش بهذا الشيء هذا، كنرضاو حنا بالالقاب. الا كانوا الناس كيربحوا كيفرحوا ب 3 points، حنا كنفرحوا بالالقاب. والعام اللي فات حنا نقول العام اللي فات راه مشات لنا بطوله، الطريقة باش مشات لنا البطولة مشات بالخبث باش مشات بهذاك الجول، هذاك الجول اللي هذاك غاية نيت، هذاك غايه الطريقة باش حيد لنا البطولة اللي حيد الوداد، بغى يحيد les FAR دابا في المقابلة ديالها، هذاك غاية. كنقول لك انا شوف على خبث كيفاش دير. والعام اللي فات مشات لنا بطوله بنقطة بنقطة ولعبنا النهاية ديال ال super coupe، ورغم ذلك ما راضينش. انا باش بعرف فريق الوداد راه فريق كبير وكبير بزاف، ما كنفرحوا الا ب 3 points، ما كنفرحوا الا بالالقاب، ما كنفرحوش ب 3 points. 3 points عاديه. المقابلة ديال البارح مقابله للنسيان، حنا كنا احسن منهم، كنا مضومينين الماتش. اللي يتفرج كامل، اللي يتفرج، الوداد كانوا احسن منهم، وصلنا ال poteau اكثر منهم. ورغم ذلك الاعطاب اللي عندنا، اللعابه اللي متغيبين على الفرقه، ورغم ذلك الاكراهات، ورغم بزاف ديال الحوايج كيعيشوا فيها الوداد، ورغم داك الخرجه اللي خرج بها ذاك الرئيس اللي خرج قبل الديربي، خرج بواحد خرجه اللي ما كدارش حتى كرئيس وداد، ما كدارش هذه، ورغم ذلك ما اثرش. لا ربما الخرجه اللي دار كان خصو يخرج يدافع على الفريق. كان يدافع على اللعابه، وهاد اللعابه اللي كيدوي عليهم هو، هاد الخرجة اللي خرج عند اللعابه اللي يدوي عليهم هما، هاد اللعابه راه دينا معاهم عصبه الابطال الشريف. هذاك اللعابه اللي كدوي عليهم انت وكتخاصم عليهم وكتتهمهم بالتهم خيبه، هذوك هما باش دينا عصبه الابطال، هما باش دينا بطولات، هما باش راه لعابه في مستوى عالي. راه الدوام لله عز وجل. انسان كيكون في ال top ديالو، يكون في كورتو، عنده مثلا كتكون ما كتجيش الكره، ما كتلعبش معاك. هذا العام هذا راه الوداد ما كانش في المستوى، واكراهات كثيره، من بينها هادشي اللي وقع لسعيد الناصري وهادشي اللي وقع للعابه ديالنا توعدوا. كنشوفوا بعد فترة سعيد الناصري، كنشوفوا هذا الرئيس هذا بانه كان مع سعيد الناصري وعارف زعما كان سعيد كيفاش كتسير الفرقة وكيفاش لعبوا مع الدراري. وهذا الرئيس هذا راه فرح مع اللعابه بالالقاب، يعني عارف زعما كاين، عارف جميع الخبايا ديال الوداد الرياضي، ولكن نقدروا نقولوا بانه ماشي profil ديال الرئيس. هذا هو اللي كاين دابا. هذا الرئيس هذا، السيد اللي كاين دابا، السيد برناكي، انا ما كنطيحش به. انا راه رئيس ديال الوداد دابا، احب من احب وكره من كره. حنا جماهير وداديه عمرنا ما كنطيحوا بالرئيس ديالنا. الرئيس ديالنا كيبقى فوق من راسنا، نحترموه، انسان قاري واعي في مستوى عالي، ولكن كاين واحد الحشمه، ما نقولوش profil ديال الرئيس، ما كاين واحد الحشمه، حشومي وما عندوش الجرأه، ما عندوش الجرأه. هاد الرئاسة ديال الفرق الكبرى كيخصها الكاريزما، كيخصها الشخصيه. الطريقة باش دخل سعيد الناصري للوداد راه كلشي شافو كيفاش دخل. جاب مدرب كبير عالمي، جاب مدرب عالمي، دخل مدرب كبير، دار انتدابات كبار ودخل بالنتائج. تجينا رئيس تقول لي انا بحال شي رؤساء اخرين كنجيبوا الستيلوات ونبيعوا الكتوبه ونديروا شي، واش كتسطيها؟ تجيب لي الستيلوات وكتوبه وتبيعوا الوراق ونديروا اشريف اشريف. الوداد، نادي الوداد الرياضي، نادي الوداد الرياضي. شي الطريقة اللي دخل بها سعيد الناصري هي اللي بغينا اي رئيس يدخل بهذه الطريقة اللي دخل بها سعيد الناصري. دخل جاب معاه مدرب في المستوى العالي كبير ودخل بالنتائج. العام اللي دخل به دا فيه بطوله، العام الثاني دا فيه عصبه الابطال وبطوله. كان هكايا هذا هو الرئيس اللي بغينا، هذا هو ال profil ديال الرئيس اللي بغينا حنا. يجي رئيس يقول لي انا راه قاري، قرايه راه ما خداماش، القراية راه ما خداماش. القراية نكونوا فاهمين، قريتي برافو عليك، قريتي ووصلتي لمستوى عالي، عندك دبلومات في مستوى عالي، برافو عليك، ولكن راه كره كتبغي التحرميات، كره كتبغي التشيطين. ودابا حنا دابا هذا الرئيس دابا، هذا البراكي هذا، نهار ترشح، نهار نجح، شكون هما الناس اللي هنئوا الاولين؟ سي عزيز، شكون اللي هنئوا الناس الاولين؟ شكون؟ الضفة الاخرى هما اللي هنوهم، هما اللي هنئوا، هما اللي دابا كيدافعوا عليه. دابا كتشوف دخل المنابر دابا، اي منبر دابا اي منبر اعلامي، المنابر الاعلامية كاملة ما باغاش يتمنى وباغا البرناكي. شكون هما اش كندوي انا؟ كندوي على المنابر اللي في، لا، المنابر اللي ما كينتميوش للوداد. وتخيل معايا دابا الرئيس خرجتي في هذيك الخرجه، خرجتي كدوي، جبتي عادل العمري، عادل العمري اللي كنحترموه بالكاريزما ديالو، بالقوة ديالو والجرأه ديالو باش كيدوي، وجبتي معاك واحد، حاط واحد، احنا تفرجنا في ال live، شاد التليفون وكيعطي الاسئلة للرئيس ديالنا، كيعطي الاسئلة ديال الزلاق باش يزلقوا. لكن انت رئيس الوداد، انت رئيس الوداد، جا سعيد، شكون السي عادل العمري؟ بغيتيني؟ مرحبا السي عادل، اش غتجي معايا؟ تكون انت، شكون يكون معاك؟ يكون معاك فلان؟ لا، ما تجيش معايا فلان. كاينين صحفيين مستوى عالي، ملي كتجبد السطيفي ولا كتجبد الروحلي، انا راه بلا ما تكون الاسماء ديالهم، راه كاينين في مستوى عالي، تجيبهم وتبركهم حداك ويعطوا الاسئله. ما تجيبش ولا واحد ما كيحملكش وكيعطيك في الاسئله، كيجبد الاسئله، اسئلة كتجيه من الزنقه، اسئلة كتجي من الزنقه، ما كتجيش اسئلة من راسو. كيجبد اسئلة وكيدير هنا وكيقرا وكيعطيك في الاسئلة وكيزلق فيك. انا كنقول لك انا اللي قلقتينا السي الرئيس، ما كنتيش تخرج كاع الدوي، كاع ما كنتيش تخرج كاع الدوي. وخلي هذا مع الناصري دابا عام هو شحال من عام هو في الوداد، ما عمره خرج بحال هاد الخرجات هذا. حتى النهار باقي ما كملتيش معنا حتى 3 شهور وخرجتي كدوي كدوي ما دويش. وداد كيدوي على جمهورها. الا جينا نقيموا المرحلة ديالو كجماهير وداديه. المرحلة ديال من؟ مرحلة الرئيس. واش انا دخل بالعشوائيه. اول حاجة دخل بعد الشيء اللي كنا كنقولوا، كنهضروا على الناصري، كنقولوا تسير انفرادي، التسيير الانفرادي اللي دار سعيد الناصري راه عطى الاكل ديالو، جاب به بطولات وجاب به كؤوس وجاب به بزاف ديال الحوايج. هذا التسيير الانفرادي دابا هذا دخل نهار جا الوداد، الله دخل جاب لنا ست لعابه من فريق واحد جابنا. او مع من تشاورتي انت؟ اش بالكرة لعبتي انت؟ واش مع من تشاورتي؟ ما عندك لجنة ديال رياضيه، ما عندك باش في حتى حاجه، ما تشاورتي مع حتى واحد وجبتي، بغيتي كتجيب عاوتاني سال، عاوتاني باش جبتينا عاوتاني. علاش كتجيب؟ علاش تجيب اللعابه؟ واش حنا محتاجين اللعابه؟ خص الخصاص، حنا ما خصنيش اللعابه. تجيب لي كاميو ديال اللعابه، خص الخصاص. الوداد راه شوف، راه هذه الحصيلة ديال المدرب، هذا الرئيس هذا، راه ضعيفة وضعيفه جدا. راه كان راه بدا بالعشوائيه. باش بدا خديتي الرئاسة ديالك بديتي بالعشوائيه، بديتي بالتسيير الانفرادي اللي كنا كنهضروا عليه حنايا، راه بديتي به نتايا. حنا هذا ما كنقول انا من هذا المنبر هذا، بغينا رئيس يكون عنده شخصيه، كاريزما، اللي يدافع على الفرقه. حنا هاد المقابلة ديال الديربي ديال البارح تعطات واحد la liste ديال 20 واحد اللي غتدخل تفرج في الوداد. الرجاء جابوا 20 والوداد 20، هما اللي غيتفرجوا في ال terrain. دخلوا هذاك الناس ديال الرجاء كنسمعوا فيهم كيغوتوا، كيدافعوا على فرقتهم، والاخرين صحاب كرافاطات باركين كيندغوا لنا في المسكه. هذا هو اللي كنقول لك انا. شوف، برناكي جا دار المكتب ديالو. واش حنا مكتب خاص؟ بغينا شي واحد يهضر لنا بالفرنساويه؟ ما بغيناش شي واحد في مكتب الوداد يدوي على الفرنساويه ولا يبدا يتسابق معايا على البلايص في المنصة الشرفيه والسيلفيات. بغينا الناس اللي يدافعوا على الوداد. غدير مكتب، دير مكتب، دير مكتب ديال الرجالات. راه الوداد ملي كدور الوداد راه كاين، راه ما عندناش ازمة ديال، راه كاينين رجالات عندنا في الوداد. كاين مكتب بمستوى عالي، نجيب لك انا الدراري ديال الناس ديال وداديين بفلوسهم، برزقهم، بكل شيء لهم، ويدافعوا على الوداد، يعطيو الوداد ماديا ومعنويا. كاينين. مشيتوا جبتوا صحابكم ودرتهم دخلتهم المكتب. وما تنسانيش، ما دوزنيش فرصة باش نتكلم على واحد الناس اللي قدموا استقاله، واحد العناصر قدموا استقاله، اللي انا كنعتبركم خونه، انتم ليس بوداد شي، انتم والله ما كتبغوا الوداد. جيتو في الظرفية اللي حنا فيها محتاجين الرجالات ديال الوداد، جيتو نتوما وخويتو بالفرقه. والله ما نسمحوا لكم، بالله العلي العظيم. والوداد كونوا على يقين راه سحابه دايزه، تكونوا القضية الوداد تكونوا عارفين راه العام الجاي غيبان لك التسيير عاوتاني، تبان ثاني déplacement عاوتاني، ويبان لك الوداد الونارز، ويبان لك غتشوفوا الوداد راه ما تكونوا فاهمين، راه غتشوفوا عاوتاني الوداد الحقيقيه، غتشوفوا عاوتاني ديال الالقاب وغتشوفوها. والله العظيم ما يتثبت منا بالله. حنا راه تشوف، تخيل معايا صاحبي، في عز ديال الازمة ديالنا، في الازمة ديالنا مأزمين ديال بصح، ولعبنا finale ديال super coupe. هذه ازمه. ملي يكونوا مزيان اش غنديروا؟ راه حب وتمن. والسي عزيز يقول الكلمة ديالو، خويا عزيز. وما غنضيف والو هادشي اللي قال عزيز. الحاجة اللي غندير، كنتعاتب مدير التحكيم، حشومه. كنا كنصعبوا، الفار غيزيد بالكرة ديالنا. التحكيم ساعة الفار ما دار معنا والو، ما الفار رجعنا اللور. كنطلب من القجع زدتي بالكره، الكره زادت في المغرب، اوروبا عندنا حنا قد قد بحال اوروبا، وكيل التحكيم ديالنا كيقتلنا في بطولتنا، حشومه. هذا الخطا ديال البارح ديال اللي دار ديال المقابل ديالي، رجع للفار لانه راه بيلانتي، هذاك راه بحال بيلانتي. رجع للفار نحكم ما شفتش انا. وكنقول لك واحد القضية بان الناس شي عادي، وانا غنرجع لك، ما خصنيش نهضر. الحكم اخويا عزيز، هاد l'arbitre هذا راه عطاهم بيلانتي لهاد الفرقة نيت، عطا لهم في برشيد ديالك، في برشيد. كنشوف الحكم اللي دار، واخا بعيد عليه مقابله الجيش، الحكم اللي خد التقاعد ديالو البارح، خصو ياخذ التقاعد ديالو. واش كوره؟ واش مشى الفار وشاف وعطى انذار؟ وتجيب ولدي عنده 5 سنين والله تيقول لك حمراء، ما فهمناش. المهم كل واحد يدبر راسو. انا كنهضر على فرقتي وداد، ما غتموتش. العام الجاي راه حب وتبل، كي قال خويا عزمان حب وتبل. حنا عارفين هادشي. قبل البارح 3 points ما غتزيدنا، ما غتقصنا، واخا ما ناطروش على البطولة كاع. لاعبين على والو حنايا. صافي، السلام عليكم. حنا منافسين مع les FAR. حنا كنقول واحد القضيه، ما كنرضاوش الا بعصبه الابطال شي الكاف. كنت ما رضاش نلعبوا في الكاف هاد العام، كنت زدنا ما خصناش نلعبوا فيه، غنضيعوا فيه وقتنا. شي حاجة كبيرة بحال عصبه الابطال، super league، فهمتيني؟ شي حاجة بحال هكا. حنا الحمد لله. حنا دابا غادي ال coupe du monde، راه coupe du monde العام الجاي. راه ريال مدريد ضربت باش مشات coupe du monde، مدريد فرق كبار باش غيمشيو. حنا وداد مأهلين، الاهلي مأهله، فرق الكبار ديال l'Afrique، واخا ديما نتاهلوا. علاش؟ لان Super League قبل les points ما كاينش فرقه. نتحدى اي فرقه غتمشي Super League غير الوداد لمدة 3 سنين اللي ما جابش عصبه الابطال. عصبه الابطال راه ديال الوداد ان شاء الله. وكنقول لك واحد القضية بان الوداد ما غتموتش، وكي قال خويا عزمي سيبر ما كنتيش تخرج بهاد الخر والكذب على راسو. واخا يكون هادشي اللي قلتي كاين، نتسناو ورا الديربي، نمشيو ورا الديربي تتسالي البطولة ونديروا الجراح ديال بيناتنا. درتي شي امور، بغيتي تخرج، بغيتي بحال بغيتي تحيد عليك هذيك، بغيتي تلصقوا شي واحد المسؤوليه، ولكن لا، ماشي بحال هكاك. كنت تبع الناصيري، كنت شحال معاه وانت معاه. الناصيري هو حريفي، نجيك من الاخر. الناصيري كان شي حوايج كوعر من هادو كان مخبيهم، وكنتمناو من الله. شوف، راه يكون الخير، هادشي اللي غنقول لك. خويا عزيز، انا بغيت نتكلم على شي حوايج، نتكلم على واحد النهار واحد اللاعب ديال الوداد دخل vestiaire، هرس vestiaire كامل. عقلتوا على هذه اللقطة هذه؟ هرس vestiaire والضارب وعير والسب والضرب واللعابه. ها غادي داروا استجواب مع الناصيري، قال لهم لا، قال لهم هذا اللاعب هذا الغيرة ديالو، الحب ديالو للفرقة هو اللي خلاه يدير هادشي هذا. بغى يلعب وبغى يدير، ودار له حل وخرج منها. وانت يا بسيط، حاجة بسيطة درتي من واحد القضيه، كيفاش نلعبها انا بعدا؟ يقول لي الرئيس ديالي هذاك الشيء، والله ما نلعب معاه، نسوقو، والله تنسوقو. خصو الرئيس ديالي ديما يمدحني، واخا نكون انا ما يرجع يدير لي عقلي. وانت دابا درتي مشكل، عيطتي اللعابه face، حشومه كاع. وديك اللعابه راه هما اللي تيجيبوا عصبه الابطال، اللعابه راه هما. اللعابه راه هما اللي هزوا ال coupe. داك الشيء حشومه تدير في اللعابه ديالك بحال هكاك. طيحتي بهم وطيحتي بالوداد وطيحتي براسك، والوداد غتبقى عالي. شوف، والله الوداد ان شاء الله العام الجاي عقل من هذا المنبر كنقول لك، العام الجاي غتشوف شي حاجه. غنى هادشي راه مزيان لينا، كبوة وغنتجاوزوها ان شاء الله. واحد القضيه، بغيت نتكلم معكم على قضية اخرى، دويتي على كبوة وغادي. انا غادي عندي واحد الرسالة لبعض الجماهير الوداديه، بعض الجماهير الوداديه، جماهير الفيسبوك. الله يجازيكم بخير، كنتم اللي خرجتوا على الوداد وخرجتوا على الفرقه. كرتي سخيفه، كرتي كنتو تقولوا لي سخيفه، الكعبي زقال، حسوني ولد ماماه ولا ولد باباه، ها الدودي agressif، مترجي، هذا فلان هذا. وعيرتوا اللعابه كاملين. عيرنا دابا فرقه، صيفطنا فرقه على قد صيفطنا تقناوتي عور ما كيتلاحش. عيرنا اللعابه كاملين، عيرتهم. وكنقول لكم من هذا المنبر، راه كاين الغاشي معنا في الفيسبوك. الله يرحم لكم الوالدين يا جماهير الوداديه، كاين الغاشي معنا في الفيسبوك. راه كاين واحد الجمهور ما كينتميش الوداد، راه هما اللي دايرين ضج دايرين، راه شغل الشغل ديالهم راه هي الوداد. راه كاين واحد، كاين راه الوداد، شي الوداد مالها، شي الوداد ملي كدي القاب راه كيتازموا الفرق، كيتازموا. شي الوداد ملي كدي القاب كيتازموا الفرق، كنازموا الفرق، كنازموهم كلشي ليهم. كنمرضوا عباد الله، حنا ما مادين والو، وعباد الله كاع اللي عنده شي tenue كنديرو في مسند خرجوا. دابا كاع لابسين tenue مكمشين. كنقول لكم شوفوا، انا شوف على ما كندويش على فرقه لعب دوالينا، وفي الاخر العام داز العام تقساو في الدور التمهيدي. يلاه مع من كندوي انايا؟ يلاه دار معايا على البطولات، دار معايا وتاخذ دخول حتى الاول دير بطوله، ولكن بين ليا في عصبه الابطال، ماشي تمشي ليا في الدور التمهيدي تمشي ليا. كونوا واقعيين. انا كنتمنى، شوف، انا كنقول للجماهير الوداديه، ان الاوان نديروا يد في يد ونمشيو فرقتنا. راه شوف، الوداد ما كيسيرهاش رئيس، لو كيسيرها جمهور. انا كيان كبير، نديروا يد في يد ونزيدوا فرقتنا ان شاء الله بحول الله. وحنايا كنتمناو رئيس يكون في المستوى العالي، تكون عنده كاريزما وتكون عنده شخصية ويكون برزقو ويكون عنده سميه. اما جي شي واحد يبدا ينقص فينا. حيت انت رئيس يجي 18 شهر 7 على بعد 10. راه هذا هو المشكل. هذا هو، خص هذا القرار خص يتعاود فيه النظر. هذا القرار اللي خد السي البرناكي خصو يتعاود فيه النظر. الا بقى متشبت به راه خدام للضفه الاخرى، راه ماشي ودادي. سمعوا سمعوا، اقسم بالله العالي العظيم وبقى هذا القرار ديال 18 ديال، والله العالي العظيم ما انت ودادي. اقسم بالله ما كتنتمي للوداد، والله ما ودادي انت يا السي الرئيس الا بقيتي بهاد القرار ديال 18. فان شاء الله 18 شي صافي تقطعات. عباد الله خرجوا préparation، جابوا مدربين، جابوا لعابه، جابوا كلشي. انت الله باغي دير جمع عام، انت راه ما تضحك علينا بلا والو. حنا راه كنعرفوا واش كنديروا، كنقول لك اش كدير. من هذا المنبر حنايا، السي الرئيس، تعيد النظر في هذا القرار اللي خرج به الاخراني. والسلام ورحمة الله وبركاته.